السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم في أول محاضرات ال HTML5. وال HTML5 هي لغة إنشاء وتصميم صفحات الويب، اختصارها هايبر تكست مارك اب لانجويج. اللغة بسيطة وسهلة. اللغة دي مرت بفيرجنز كتيرة، إصدارات كتيرة: HTML1 HTML2 HTML3 HTML4 HTML 4.1 XHTML HTML5. احنا هنشتغل على آخر إصدار اللي هو HTML5. لغة ال HTML بتتكون من حاجة اسمها التاجز، اللي هي المثال اللي ليها قدام حضراتنا كده. وفي منه نوعين: الامبتي تاج والكلوز تاج. الامبتي تاج زي التاجة اللي قدامنا، تاجة الايمج او تاجة الاتش ار، اللي هي التاجات اللي ملهاش القوس بالسلاش دي. النوع التاني الكلوز تاج، هي تاجات ليها بيسموها الاوبن تاج والكلوز تاج. يعني انا عندي الكود بتاعي فيه فتحة وفيه قفلة، زي تاجة البي او تاجة الاتش 1 زي ما حضراتكم شايفين. والقفلة بتختلف عن الفتحة ان فيها سلاش. لغة ال HTML عشان نشتغل عليها بنحتاج ان احنا ننزل برنامج نكتب عليه الكود، اللي هو برنامج الفيجوال ستوديو كود. وفي طبعا برامج تانية وكلها برامج فري زي اتوم، وات ايفر، ايا كان البرنامج اللي حضرتك هتستخدمه. كلها صح وكلها بتكتب HTML بشكل ممتاز جدا. فاحنا هننزل برنامج الفيجوال ستوديو كود وهنشتغل عليه. هننزله من الموقع ده، الموقع الرسمي بتاعه، وهو برنامج فور فري. فيلا بينا. ادي الموقع بتاعي، بدخل على ايا كان حضرتك عندك جهاز ايه، بتشوف الاصدار المناسب ليك. فده لو انت عندك ويندوز، ده لو عندك حاجات الابل، ده لو عندك اللينكس او اليونكس. هندخل عليها نعمل داونلود. هيبدأ يتحمل معايا اهو. طبعا عملية التحميل البرنامج ممكن تاخد وقت بسيط معاك. انا سايبها تحمل معانا كده. اتحملت. هدخل على عملية التسطيب بتاعته، فهدوس عليها مرتين. دوس accept، next، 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 install. هسيبه يحمل، ياخد وقته عادي خالص. ممكن نقفل الصفحات اللي ورا دي كده. ادوس فينيش. كده انا برنامج الفيجوال ستوديو كود بقى موجود معايا ومتحمل معايا بشكل سليم جدا. طيب بعد كده بنحتاج ان احنا ننزل مجموعة من الاكستنشنز دي بتساعدني في كتابة الكود وبتخلي عملية كتابة الكود اسهل. فالاكستنشنز دي بجيبها من هنا، وباجي بكتب اوتو. طبعا لازم تبقى متوصلين بالانترنت. هنلاقي عندي التاجات دي. كل واحدة منهم بتبقى، طبعا انا عندي هنا الحاجات دي متحملة، لكن تعالوا نجرب في واحدة. هعمل لها كده، ادي الاوتو كلوز تاج انستول. بيبدأ يحمل لي الاكستنشنز بتاعي اللي بيسهل عملية قفل وفتح التاج. يعني انت بتفتح التاج وهو بيقفله لك. الاوتو كومبليت تاج والاوتو رينيم تاج نفس الكلام. دول اهم ثلاثه. الثلاثه دول بيساعدوني في كتابه الكود جوه الفيجوال ستوديو كود. وكمان عندي اكستنشن مهم جدا اسمه لايف سيرفر. لايف سيرفر ده اللي بيخليك تعمل رن لصفحه الويب بتاعتك اللي انت بتشتغل عليها. فكده احنا جاهزين ان احنا نبدا نكتب
الكود بتاعنا. دي اول محاضره لينا في ال HTML. ابداوا حضروا لاباتكم بقى وندخل في المحاضره الثانيه، نتعلم بقى، نبدا نتعلم كتابه اكواد ال HTML. اشوفكم في الفيديو التاني ان شاء الله.